Bonjour, ان شاء الله تكونوا بخير. دونك العاده بعد كل شابيتر نعملوا دي كيلكو زيكزيرسيس نصلحوهم مع بعضنا. دونك بالنسبه للسيركوي سي هذا اول اكزرسيس عندنا. لي نونسي نتاعو هما هكايا. دونك العاده كابتور دوكران نخدموه مع بعضنا بعد ما انت تخدموا. دونك هذه بارتي الاولى وهذه البارتي الثانيه تاع الاكزرسيس. دونك تو باش نبداو مع بعضنا الكوريكسيون تاع الاكزرسيس. دونك اول حاجه قالنا في l'exercice انه on distingue le circuit suivant comprend un générateur, résisteur ou condensateur, interrupteur. Donc هذا السيركوي رسم تاعنا. le condensateur est initialement déchargé déjà قالنا. دونك باش نبداو في البوزيسيون 1. باهي مادام ديشارجي هذايا تي 0 on ferme K. اول حاجه قالنا établir la relation liant E, UR et UC. باهي دونك بالنسبه لينا باش نبداو بالكيستيون الاولاني من بيناتهم. اول حاجه باش نكتبوها دابخي لا لوا دي ماي. ايش يقول لنا UR plus UC est égal à E. تعديو كيستيون ثاني تاو قال لنا rappeler la relation qui lie R, UR et I. لهنا الكيستيون الثاني. دونك الريلاسيون ما بين UR والR والI هي قلناها وقتها في الفيديو لولينيين وين قلنا راهو عندنا 4 فورمول ابروندر. فورمول منهم هي اللي تكون الريبونس نتاع الكيستيون هذيا اللي هي UR تيغال AR فوا I. بالنسبه للتروازيام كيستيون montrer que dérivé de UC sur dt est égal UR sur RC. دونك لهنا كنت تفكروا في اخر فيديو وين قلنا حكينا على ليكواسيون ديفيرونسيال ان فونكسيون دو UR وقت عطيت اون ميثود سهله وقلت لكم بعد راهو فما ميثود اخرى وباش نشوفوها اكزرسيس. كالعاده لي 4 فورمول اللي عرفناهم لازمهم ديما معناتها في بالنا. اول حاجه باش نبداو انه E تيغال ا ديريفي دو Q sur dt. باهي شنو عندنا اخر؟ عندنا انه وعندنا زاده انه UC تيغال ا Q sur C اللي هي تعطيك Q est égal UC fois C. داكوغ. من هنا شنو باش نجمو نقولوا راهو ال I est égal à dérivé de Q sur dt qui est égal à ال Q نبدلوها بهذه dérivé de UC fois C sur dt. باهي لهنا الكونستانت هذه سي تخرج على برا ماهيش داخله في الديريفي. دونك تولي سي ديريفي دو يو سي سور دي تي. اش معناتها؟ نعملو اي سور سي est égal à dérivé de UC sur dt. باهي توا شنو عندنا من لي فورمول هنا من الكيستيون الثاني؟ عندنا انه ال I فوا R هي UR. باهي دونك dérivé de UC دونك هذه UC sur dt هي الإي نبدلوها UR sur RC. داكوغ. هذا هو اللي كيستيون طلبوا منا. دونك في الكيستيون الرابعه قال لنا نطلعوا ليكواسيون ديفيرونسيال ان فونكسيون دو UR وقال لنا هي اتيغال شنو بالضبط. عطانا الفورمول نتاعها. باهي عليه هذيا باش اذا كان حد حل يجم يتصرف من بعد في الكيستيون اللي بعده. دونك هوني لو دابخي مره اخرى يا اما لهنا تقول كيستيون 1 ou bien تقول دابخي لوا دي ماي مرة أخرى. يعني عنا إنه UR plus UC est égal à E. باهي وبعد شنو باش نعملو؟ باش نخدمو ندخلو عليها ديريفي. ليكواسيون هذيا باش نعملو عليها ديريفي. دونك شو باش نقولو؟ on applique la dérivée par rapport au temps
à l'équation précédente. Béhé, je te dis dérivé de UR sur dt plus dérivé de UC sur dt est égal à dérivé de E sur dt اللي هي 0 هذه خاطرها constante. D'accord. هوني باش تعطيك انه dérivé de UR sur dt plus dérivé de UC sur dérivé de t est égal à 0. هوني عندنا حاجة طلعناها في الكيستيون الثالث انه donc d'après question 3 dérivé de UC sur dt est égal à UR sur RC. Donc je vais aller en dérivé de UR sur dt plus UR sur RC est égal à 0. D'accord. Donc هكا وصلنا l'équation différentielle متاعنا. اما لازمنا نعملوها كيف ما هو حابة في الكيستيون. دونك تولي RC dérivé de UR sur dt plus UR est égal à 0. هذه هي اللي طلبها منا في الكيستيون. تو نتعداو الكيستيون 5. لهنا عطانا سوليوشن قالنا نثبتوها. دونك السوليوشن اللي عطاها هو UR en fonction de t هي E exponentielle moins t sur t. احنا شنو عندنا اللي نحبو نثبتوها معناتها اسكو هي سوليوشن ولا لا. احنا عندنا ليكواسيون ديفيرونسيال نتاعنا هي شنو هي RC dérivé de UR sur dt plus UR qui est égal à 0. هذه لازمنا نثبتو. دونك اول حاجه نعملوها نجيو نعملو dérivé de UR sur dt اللي هي وقت قلنا نهبطو الالفا اللي هي 1 sur 2 E exponentielle moins t sur 2. دونك هيك هي dérivé نتاع l'exponentielle سي ولينا معناتها ريغلين on maîtrise bien le dérivé d'exponentielle. هوني توا باش نعملو باش نجيو نعوضو في البارتي هذه. دونك باش تولي RC dérivé de UR sur dt plus UR est égal à. Donc باش نفيريفيو اسكو هي 0 ولا لا. نبدلو تولي RC fois 1 moins 1 plutôt sur 2 E exponentielle moins t sur 2 plus E exponentielle moins t sur 2. عندنا حاجة باش تتحط en facteur اللي هي هذه. دونك باش تولي E exponentielle moins t sur 2 هي RC عندك fois 1 sur 2 plus 1 تيجال A. عندنا اول حاجه هوني تو احنا نعرفوها ديجا سي اللي هي RC. دونك هوني باش نبدلوها باش تولي لك E moins t sur 2. داكور اللي هي لهنا باش تولي لك RC بالطبيعه كلهم باش تحول باش تحطها لهنا moins RC sur RC plus 1. دونك هذه moins 1 باش تعطيك وهذيك plus 1 اللي هي تعطيك 0. دونك هذيك ال UR de t هذيك سوليوشن معناتها سي بون vérifier. تو باش تعديو الكيستيون السادس. دونك في الكيستيون هذايا الاخراني قالنا يحب ليكسبرسيون دو UC de t ainsi que Q de t. دونك بالنسبه للUC شنو باش نعملو. عندنا احنا UR plus UC تيجال E. معناتها لهنا نجم نقولوا انه ال E moins UR تعطيك UC. داكور. يعني نعوضو UC هي E moins ال UR اللي هي E exponentielle moins t sur 2 اللي هي تعطيك E en facteur 1 moins exponentielle t sur 2. هذه هي ال UC de t. باهي. بالنسبة ال Q de t هي شني عندك Q هي C fois UC. donc Q de t هي C fois UC de t اللي هي C E 1 moins exponentielle moins t sur 2. d'accord. وعندك هوني C E هي ال Q max. شنو معناتها ال Q max
هي الشارج maximale emmagasinée dans le condensateur. دونك هذا هو بالنسبه للاكزرسيس نتاع اليوم. ان شاء الله ملتقانا في الفيديو الجاي وين باش نعملوا ان اوتر اكزرسيس. et à la prochaine.